اللي جواه شيطان. كل ما بيكبر في العمر الشيطان اللي جواه بيكبر، وانا واحد من الناس طول عمري جوايا شيطان مش قادر عليه. رغم مرور العمر كبر معايا وعاش جوايا، ورغم الهيبة الكبيرة اللي ليا في الحارة، أهل الحارة كلهم كانوا بيخافوا مني، عارفين مين هو المعلم عشماوي. والسنين جريت بيا بسرعة، والنهاردة فرح الواد ابني الكبير. كل الناس رايحة جاية تهنيني وانا قاعد في القهوة بتاعتي، كله بيقول لي مبروك يا معلم عشماوي جواز ابنك. النهاردة الشغل في القهوة نص يوم، وهنقفل بالليل عشان نفضى انا والعمال للفرح. كله هيروح يلبس الحتة اللي على الحبل ويحضر فرح ابني. الاكل والشرب هيبقى من غير حساب، والزينة والطبل والزمر والسهرة للصباح الباكر. قعدت جوه القهوة وفي ايديا خرطوم الشيشة، بسحب نفس ورا التاني وبفتكر الايام ازاي عدت بسرعة. وابني الكبير اللي كان لسه عيل صغير قدام عينيا كبر مني فجأة وهيتجوز النهاردة. ايام بتلف وبتدور، نفخت الدخان نفس ورا التاني، وراقبت العمال رايحين جايين حواليا مستعجلين هما واهل الحارة على ميعاد الفرح. وفجأة برقت بعينيا، اتنفضت في مكاني لما لمحت بعينيا واحدة ست، انما ايه، ست لوز داخلة من باب القهوة. بصت يمين وشمال، كانت محتارة وهي بتبص في وشوش الناس جوه القهوة، ولمحتني فوجئت بيها جاية ناحيتي، جاية تتمايل بطولها وعرضها بقوامها الفاير الملفوف، بتتحرك ناحيتي زي الغزالة. واتجمدت وهي بتقرب مني وبتميل عليا، ولقيتها بتقولي العوافي يا معلم. رفعت عيني ناحيتها من غير ما اتكلم، لقيتها بتتمايل بصدرها الفاير وقالت انا تهاني مرات حناطة. برقت بعينيا، شاورت لها بايدي وقلت لها وانا باكل جسمها الفاير بعينيا حناطة شغال جوه، ادخليله. اتميلت تهاني، اتقصعت قدام عينيا، اترجرج صدرها الفاير قدام مني وقالت انا جايه لك انت يا معلم، مش جايه الحناطة. اتعدلت في قعدتي، نفخت الدخان ناحيتها، ركزت بعينيا على تفاصيل جسمها وقلت لها خير ولا مؤاخذة، ايه العبارة؟ لقيتها فجأة بتميل ناحيتي، سحبت كرسي من جنبي وقعدت قصادي، انغرز لحمها الطري فوق الكرسي وتقسم جسمها جوه العباية الضيقة اللي لابساها، وقالت يرضيك يا معلم، حناطة مش عاوز يجيب لي عباية جديدة احضر بيها الفرح؟ اتنهيت، بلعت ريقي بصعوبة وانا باكل جسمها بعينيا، وهزت دماغي وقلت لها لا، ملوش حق حناطة، الحلاوة دي كلها محتاجة عباية جديدة تلبسها في الفرح، ده انا هملصلك ودانه. وناديت على الواد حناطة وقلت له مش عيب عليك يا جلانف، ما تجيبش عباية لمراتك تحضر بيها الفرح؟ برق حناطة، بص لتهاني بغضب وقال ما انا معيش فلوس يا معلم ولا مؤاخذة. اتقصعت تهاني، اتميلت بعصبية وغضب، اكلت جسمها اللي بيتلوى قدام عينيا بعينيا وانا بقول لنفسي معقول يا واد حناطة تبقى متجوز فرصة زي دي، واحدة ست لوز زي دي بتنام في حضنك كل يوم؟ ومن غير ما احس مديت ايديا في جيبي، طلعت 500 جنيه بحالهم، مديتهم لتهاني وقلت لها خد يا تهاني، روحي هاتيلك احلى عباية، عاوزك تبقي احلى واحدة في الفرح النهاردة. وبرقت تهاني، خطفت الفلوس من ايديا، اتنططت قدامي من كتر الفرحة، وتهزت قدام عينيا كل حتة في جسمها الفاير، وبصت للفلوس وقالت من يد ما نعدمها يا معلم. جريت تهاني قدام عينيا، جريت عشان تروح تشتري العباية. اكلتها من ظهرها بعينيا وهي بتتهز بنصها التحتاني وبتجري من الفرحة. وبصلي حناطة وقال لي تعيش يا معلم، متشكرين.
نفخت نفس سخن من صدري وشوحت له بدماغي وقلت له روح انت شوف شغلك يا حناطة. واتنهدت ورجعت افكر في تهاني مرات حناطة، وقلت لنفسي حلاوتك يا تهاني حلاوتك. كان قلبي مقبوض من ساعة ما بدأ الفرح في الليل بتاع الواد ابني. مش عارف ليه كنت بدور بعناية طول الوقت على البت تهاني أخدت قلبي وعقلي. اتزلزل كياني لما لمحت البت تهاني واقفة وسط المعازيم متزوقة وعلى سنجة 10، عاملة زي التفاحة المستوية، عاملة زي لهطة القشطة بشفايفها الحمرة وخدودها المولعة وقوامها الملفوف اللي زي قالب الملبن. برقت وانا باكلها بعناية وهي بتزغرط وبترقص وبتتنطط، كلها صحة وشباب وحيوية. الواحد محتاج واحدة ست زي تهاني دي تجدد شبابه وتجري الدم في عروقه. ونفخت وانا بقول وانا براقب تهاني اللي بتتلوى بجسمها الطري في العباية الجديدة، وقلت وانا النار بتولع في كياني يا بختك يا حناطة يا بختك. وعشان اطلع الغل اللي جوايا طلعت المسدس بتاعي من جيبي وبالمرة اتمنظر شوية قدام البت تهاني اللي عينها بتيجي في عينيا كل شوية. ضربت كام طلقة من المسدس في الهوا وعيني ما بتنزلش من على تهاني، واتنفست بصوت عالي وانا بلمح تهاني بتبصلي بانبهار بعد ما ضربت الرصاص في الهوا. لكن برقت بعناية، اتزلزلنا كلنا، قلبي غاص في رجليا لما سمعنا صوت صويت جاي من بيت حنفي السمكري، وسكت الطبل والزمر وحصل هرج ومرج والناس جريت يمين وشمال. برقت بعناية واتزلزل كياني لما لقيت الواد حناطة قدامي جاي يجري عليا واقف بيترعش وقال لي والخوف مالي صوته الحق يا معلم عشماوي، طلقة من اللي انت ضربتهم في الهوا جت في حنفي السمكري وهو بيتفرج على الفرح من البلكونة. وبرقت بعناية، قعدت بانهيار على الكرسي وهزيت دماغي وما اتكلمتش. شكل الليلة مش هتعدي على خير، مش هتعدي على خير أبدا أبدا. أهلا بكم في قناة ستوري. إذا أعجبك الفيديو برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. الفرح بتاع الواد ابني باظ تقريبا من ستر ربنا. الواد حنفي السمكري اتصاب في رجله بس ما جرالوش حاجة، لكن الحكومة جات لحد الفرح وصدرت مني المسدس. الدهية الكبيرة ان المسدس مش مترخص. التحقيقات طولت معايا ليلتها. اتنفضت في مكاني لما ميل عليا الاستاذ درديري المحامي اللي حضر معايا التحقيق وبصلي وقال لي بخبث الموضوع ده ملوش غير حل واحد يا معلم عشماوي. برقت بعناية، اتهزيت وقلت له بلهفة طب ما تلايمني على الحل يا استاذ، خلينا نخلص من الليلة دي. ميل عليا الاستاذ درديري وقال شوف حد من صبيانك يشيل القضية واديله قرشين. واتنهدت رفعت حواجبي باستغراب. برقت وقلت له وماله يا استاذ وماله. خرجت بكفالة على ذمة القضية. المحامي بيأكد اني هاخد حكم، عشان كده لازم اتحرك بسرعة واشوف حد يشيل القضية بدالي. طلعت من النيابة على الفكهاني بتاعي اللي بجيب منه كل حاجتي، طلعت عليه عدل، اشتريت شوية فاكهة حلوة كذا نوع وطلعت على طول على بيت الواد حناطة. خبطت على الباب وبرقت بعناية لما فتحت لي تهاني وشعرها سايح على كتافها. جريت مسكت الطرحة وحطتها على دماغها. لمحت صدرها الفاير هينفجر في الجلابية الضيقة عاوز ينط في وشي. ابتسمت لها وقلت لها ازيك يا تهاني. بان القلق في عينين تهاني. ابتسمت ابتسامة كبيرة وقالت وهي بتوسع لي السكة يا مرحب يا معلم عشماوي، خطوة عزيزة. ده حركت عيني عليها وانا داخل، اكلتها بعناية اكل. قالت لي ان حناطة نايم ودخلت بسرعة عشان تصحيه. وقف قدامي حناطة وهو بيدعك عينيه. اتجمد لما حكيت له على الحكاية بتاعت القضية. اترعش حناطة لما ميلت عليه وانا بدحرج عيني على صدر تهاني الفاير وبقول له
ما تعرفش حد يشيل القضية يا حناطة وياخد قرشين حلوين؟ برق حناطة، اترعش واتجمدت تهاني، وسعت عينيها في جشع، وميل حناطة عليا وقال بتردد: واللي هيشيل القضية يا معلم هيتحكم عليه بقد ايه كده؟ اتنحنحت، رجعت بظهري لورا، نقلت عيني ما بين حناطة وتهاني وقلت: من 3 شهور ل6 شهور، مش اكتر من كده. بلع حناطة ريقه وميلت عليا تهاني، اتدلدق صدرها الفاير الطري من فتحة الجلابية اللي لابساها، وقالت لي: وعلى كده ناوي تديله فلوس كام يا معلم؟ اتنهيت، رفعت عيني ناحيتها، بحلقت بعينيا في فرق صدرها الناعم الفاير اللي بيلعب قصاد عينيا، وقلت لها بخبز: 50,000 جنيه بالتمام والكمال، مش هستخسر فيه. وبرقت تهاني، اتصدمت هي وحناطة، وبصت تهاني الحناطة بجشع وقالت: طب مادام كده يبقى احنا اولى يا حناطة. وهز حناطة دماغه، بص في الارض وهز دماغه تاني، ورفع عينيه ناحيتي وقال: بس مش هوصيك يا معلم على تهاني. برقت بعينيا، غاصت عينيا في صدر تهاني المكشوف اللي قدام عينيا، صدرها اللي هيجنني، وقلت الحناطة بخبز: في عينيا يا حناطة ما تقلقش، تهاني في عينيا. وسكت حناطة وما تكلمش ابدا ابدا. كل الامور مشيت زي ما احنا مخططين لها. حناطة اعترف ان المسدس بتاعه وان هو اللي ضرب النار. الحاجة الوحيدة اللي كانت مفاجأة وما توقعناهاش هي ان الواد حناطة اتحكم عليه ب5 سنين حبس، 5 سنين بحالهم. كانت صدمة كبيرة على حناطة وتهاني، انما هنعمل ايه؟ اللي حصل قدر ومكتوب. هنعمل له ايه يعني واحنا هنخشه في ضمير القاضي وهنعرف هيحكم بقد ايه؟ وكان لازم اوفي بوعدي، لازم احط البت تهاني في عينيا لحد ما يخرج الواد حناطة من السجن. كمان 5 سنين، يدينا ويديله ويديها طولة العمر. وقفت قدام بيت تهاني، خبطت على الباب وفتحت لي تهاني، رفعت حاجبها الرفيع، طرقعت اللبانة في بقها وقالت: يا مرحب يا معلم. دخلت من جنبيها من غير استئذان، عجنت جسمي في جسمها الطري الفاير، دحرجت عيني على صدرها اللي عامل زي العجين الخمران. قعدت على الكنبة، مدت لها العلبة اللي كانت في ايديا وقلت لها: خد يا تهاني، قيسي الهدمتين دول عليكي. استغربت تهاني، اتميلت بجسمها الفاير، برقت وهي بتفتح العلبة، واترعشت شفايفها لما طلعت من العلبة رزمة فلوس. بصت تهاني للفلوس بجشع، فرحت قوي، وبرقت وهي بتلاقي في العلبة قميص نوم. ايوه، قميص نوم صغير قوي، بيعري اكتر ما بيستر. مسكت تهاني القميص وفردته قدام عينيا وقالت بغضب: ايه ده يا معلم؟ اتنحنحت، رفعت عيني في عينيها وقلت لها بكل برود: ده قميص نوم عشانك يا تهاني. رفعت تهاني حواجبها باستغراب وقالت بغضب: وهلبسه لمين يا معلم القميص؟ ده انا جوزي محبوس 5 سنين بحالهم. قمت من مكاني، قربت من جسمها الفاير، حسيت بسخونية جسمها، برقت لتهاني، مديت ايديا ناحيتها، غرست صوابعي في كتافها الطرية، هزتها بين ايديا وقلت لها: هتلبسي لي انا القميص يا تهاني؟ ما انا هبقى بدل جوزك لحد ما يخرج ولا مؤاخذة. ونقلت تهاني عينيها بين الفلوس وبين القميص اللي في ايديها، واترعشت عينيها وما اتكلمتش، استسلمت وما اتكلمتش ابدا. عدت الايام وانا عايش اجمل ايام حياتي في حضن تهاني. دقت الشهد على ايديها من حضنها الطري وجسمها العافي، ما رحمتهاش ولا رحمت جسمها السخن المولع. نسيت حناطة اللي اترمى في السجن، ونسيت الدنيا كلها وانا في حضنها. وفي ليلة منساهاش، قعدت تهاني قدامي وهي لابسة لبسها العريان، بصت ناحيتي وهي بتنفخ دخان سيجارتها وقالت لي: انا رفعت قضية طلاق على حناطة يا معلم. رفعت حواجبي، بصت لها باستغراب وقلت لها: طب وليه كده؟ ايه لازمتها؟ برقت تهاني، بصت لي بغضب وقالت: عشان تتجوزني يا معلم عشماوي، ولا احنا هنقضيها كده؟ ضحكت بسخرية
بصيت لتهاني باستهزاء وقلت لها طب وهو انت ناقصك حاجة عشان نتجوز؟ وميلت عليها برقت لها بغضب وقلت لها بقسوة انا ما بتجوزش يا تهاني، عاوزة تعيشي معايا كده يبقى اهلا وسهلا، مش عاجبك فرقيني. واتنهدت وانا بقول بغضب بس ساعتها مش هيكون لك عندي ولا مليم. واتنهدت تهاني بصت لي بغضب وما اتكلمتش ابدا. الايام بتمر والحال هو الحال. تهاني وقعت تحت ايديا زي حتة اللحمة الطرية، بنهشها بسناني كل يوم زي ما انا عاوز. عدى 2 تقريبا. بعد 2 اتفاجئت بالاستاذ درديري المحامي بيقول لي ان حناطة طلع من السجن بدري، طلع نص المدة عشان اخد حسن سير وسلوك. ودق قلبي، برقت بعينيا وانا بقول لنفسي وانا حاسس بالقلق مالي كياني ايه اللي طلعك يا حناطة؟ بس ايه اللي طلعك دلوقتي؟ ونفخت وانا بقول والشيطان اللي جوايا بيتحرك لازم اتغدى بحناطة قبل ما يحاول ينتقم مني، قبل ما يفكر يتعشى بيا او يقرب مني انا وتهاني. تاني يوم بالليل وقفت على باب شقة تهاني، خبطت عليها وفتحت تهاني والقلق مالي عينيها. دخلت قعدت على الكنبة من غير كلام. ميلت عليا تهاني وقالت بقلق عملت ايه مع حناطة يا معلم؟ قلت باستهزاء وانا بتعدل في قعدتي لا ابدا، خليت رجالتي عطوله علقة محترمة ومضوه على ايصالات امانة ونبهوا عليه ما يقربش ناحيتك نهائي. وابتسمت تهاني طبطبت على كتفي وقالت تعيش يا سيدي الرجالة. كبشت لحم جنبها الطري الفاير بكف ايدي وقلت لها خش يا تهاني، خش البسلنا حاجة متدلعة كده عشان نقضي ليلة حلوة. اتميلت تهاني ضحرجت عينيها عليا وقالت حاضر يا معلم حاضر. راقبتها بعينيا وهي ماشية تترقص بوسطها قدامي وقلت لها حلاوتك يا تهاني حلاوتك. وضحكت تهاني ضحكة مطرقعة، ضحكة مجنونة. أول مرة نكونوا مبسوطين بالشكل ده أنا وتهاني. تهاني اتخلصت من كابوس حناطة اللي كان قلقها، ما أنا طمنتها خلاص، اللي كان عشمان يجي يقسمها في الفلوس وكل حاجة. ممكن نكون أنا وتهاني ندلنا مع حناطة، إنما هي الدنيا كده، ناس علشان تعيش لازم تدوس على غيرها، لازم غيرها يموت عشان هي تعيش. وده اللي حصل ما بيننا وبين حناطة. رقصت تهاني لحد ما تعبت الليلة دي ودخلت في حضني بجسمها الفاير، عصرتها زي المجنون في حضني وقضينا ليلة ولا 1000 ليلة. وبعد مدة نمنا ما حسيناش بنفسينا. وبعد نص الليل حصل اللي ما كنتش اتخيله ابدا. صحيت على ايد بتهزني وفتحت عينيا ولقيت قدامي ظباط وعساكر. دعكت عينيا بايديا زي ما اكون بحلم، انما لا، ده مش حلم، ده حقيقة. ايوه، مباحث الاداب واقفة فوق دماغي انا وتهاني. شكل الواد حناطة عملها وبلغ علينا واتعمل لنا كمين. فوجئت بتهاني بتلطم جنبي وهي عريانة قدام الناس كلها وبتصوت. رفعت عيني ناحية الضابط وقلت له بخشونة خير يا حضرة الضابط، في حاجة ولا مؤاخذة؟ قرب مني الضابط بصلي وقال بخشونة وهو بيشاور على تهاني اللي بتلطم وبتعيط جنبي مراتك دي يا معلم؟ برقت بعينيا، هزيت دماغي، بصيت في الارض وما اتكلمتش. اتنهد الضابط وقال في بلاغ بيقول انك بتمارس الاعمال المنافية للاداب مع الست تهاني في بيتها والجيران كلهم اشتكوا من كده. هزيت دماغي وما ردتش. شاور الضابط للعساكر وقال اقبضوا عليهم. اتنفضت في مكاني، شديت هدومي ناحيتي عشان البسها وقلت له بغضب طب هلبس هدوم يا حضرة الضابط؟ هز الضابط دماغه وقال ما ينفعش يا معلم عشماوي. بصيت له بغضب، صرخت فيه وقلت له انت مش عارف انا مين؟ ما ردش عليا الضابط وهو بيقول خدهم يلا يا عسكري، مستني ايه؟ واخدونا قبضوا علينا انا وتهاني. الفضيحة كانت كبيرة قوي. نزلت انا وتهاني عريانين في قلب الحارة وكل الناس بتبص علينا. اللي كان مضايقني
هي نظرة الشماتة في عيون أهل الحارة وهم بيبصوا لنا، كانت عينيهم مليانة كلام زي ما يكونوا عاوزين يقولوا لنا حاجة، إنما عاوزين يقولوا إيه ما كنتش أعرف، معرفش، بجد معرفش. استنونا مع حكاية جديدة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.